على خير. شفنا الفيديو، وصلنا الفيديو عبر قناة النهار، وصلنا انا وصاحبي هذا خويا اجي من بعيد، من بعيد، بلاصة بعيده، وصلنا حتى عندكم ان شاء الله. ان شاء الله مازال كما قال لك، مازال الناس كاين خوت، كاع نفدوا بعضنا بعض، حنا شباب صغار وتاثرنا بهذه الوضعية اللي راني فيها. واه. ما كاين حاجة، هذا exprès ليك. صح، الله يحفظك. ربي يطول في عمرك مهمة. السلام عليكم خوتي، voilà جينا هنا بالعباس، شفنا vraiment هذه la famille dans le besoin، vraiment une famille ضرتنا بزاف. كي شفنا la vidéo شفنا le père مسكين vraiment dans le besoin. Le conseil اللي نمدوه لكاع les gens اللي غادي يشوفوا هاد la vidéo، faites le possible تاعكم، روحوا عاونوهم s'il vous plaît. زعما هادي c'est الغالب، ils sont dans le besoin au maximum، voilà. السلام عليكم، ان شاء الله رانا شفنا الفيديو تاع قناة النهار اللي بداته بعد ايام، تقدمنا انا والزملاء تاوعي، ما جينا من بالعباس، قطعنا واحد 80 كيلومتر هكا ولا، جينا شفنا الوضعية تاعهم. الناس كما قال لك راها عايشه في بلاصة شوية واعرة. لقيت الناس السلطات المحلية وكاع يجوا يشوفوا هاد الناس اللي كيما هاك، ça vraiment touché هاد الصوالح هادو، ما يقد تاثر، ما تقدش تتفرج عليهم كيما هاك تشوفهم بزاف.